بيان إلى الرأي العام والمنظمات الحقوقية في الوقت الذي يقوم فيه الكرد بالاستمرار بالمقاومة والنضال على كافة الصعد بطليعة المرأة الكردستانية الحرة التي أصبحت نبراسا تنير طرق المرأة الشرق الأوسطية التواقع للحرية مستهلمة من كل فكر القائد أجلا وفلسفته، وأتبعت منه نهجا لها نحو حياة حرة، وأيضا نظمت نفسها على كافة الساحات وأثبتت بأنها قادرة على خلق حياة نضالية جديدة، وتجاوزت بقدراتها الصعوبات وأصبحت للعالم بأنها ذات ثوابت، وهي ماضية على درب الشهيدات اللواتي قدمنا نموذجا قل مثيله في التاريخ القديم والحديث. ورغم تعرض المناضلين والمناضلات لشتى أنواع الهمجية من قبيل الأنظمة المستبدة السلطوية الشرسة، حيث تعددت أساليبهم وخاصة محتلي كردستان بشتى أنواع القمع والإبادة العرقية الممنهجة، وكل ما هو منافي للقيم والأخلاق الإنسانية والقوانين الدولية، حيث تعرض منذ عقود لأكبر آلة عسكرية وأقوى جيش في الناتو وشتى أنواع الأسلحة الكيماوية الممنوعة في الحروب، فأساليبها بعيدة عن معايير الأديان كلها، سواء كانت فاشية أنقرة أو النظام الباصي أو النظام الملالي في طهران ذات صيد في العدامات الميدانية. فسجل الدولة الإيرانية يتصدر قائمة دول العالم حيث الانتهاكات لحقوق الإنسان والمعتقلين السياسيين وأسر الحرب، هذه كانت ممارسات تتميز بها داعش. هذا ونحن كنساء من أمهات السلام وأمهات الشهداء وأمهات الجريلة نندد وبشدة ممارسات الدولة الإيرانية وحكومة طهران بقراراتها وأحكامها التعسفية على أسير الحرب ريغاش من قوات هبكة الذي اعتقل منذ عام 2019 على يد القوات الإيرانية، وبعد مدة من الأسر تم الحكم عليه بالإعدام. وهذه ليست المرة الأولى حيث تعدم الشابات والشباب الكرد في إيران، وليست المرة الأولى تكمل أفواه على الحقيقة، وكانت ثورة الجدائل أكبر مثال وأكبر انتفاضة شعبية تقودها النساء المظلومات مثل الشهيدة جينا أميني وغيرهن العشرات من المعتقلات اللواتي تمارس عليهن أشد أنواع التعذيب النفسي والجسد. ولأن قوات الجريلة تعتبر حامية حمى كردستان حيث هزمت القوى الظلامية الداعشية ودفعت الآلاف من الشهداء، فإن المقاتلين من قوات الدفاع الشعبي يتعرضن لهجمات عدوانية يوميا من قبيل المتآمرين الأتراك والإيرانيين. ولذلك نطالب المنظمات الحقوقية ومجلس الأمن بالضغط على الحكومة الفاشية الإيرانية بالوقوف على هذه القرارات اللا أخلاقية والتوقف عن إعدام أسر الحرب والشباب الكرد ومن دون وجه حق، وأن تحاسب الحكومة الإيرانية على جرائمها بحق الشعب الكردي. كما نناشد أبناء الشعب الكردي والمنظمات النسائية برفع وتيرة النضال الثوري وفضح جرائم الأنظمة الدكتاتورية حتى سقوط الفاشية ونشر راية الحرية بطليعة المرأة الحرة. الموت لنظام الملالي في إيران، الموت للفاشية. عاشت الجريلة حامية مقدسات شعوب الشرق الأوسط. مجلس المرأة في عوالي الشهداء وأمهات الجريلة شمال شرق سوريا 28/5/2024. بيجي برخدانا جريلة، برخدانا جريلة، بيجي